أكبر أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلوات الله والسلام وعلى أولاده المعصومين أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أرجو